دابا غادي نمشيو لا كوموند فورم. ملي كنكليكيو عليها كيخرجوا لنا بزاف ديال لي فورم، كيخرجوا لنا لي فورم ريسامون اوتيليزي اللي عاد استعملناهم، وكيخرجوا لنا واحد لي فورم باغ كاتيجوري عباره مجموعات. هنا كاين الخطوط، هنا المستطيلات، هنا واحد الاشكال واحده اخرى، هنا لي فليش الى اخره. لا ياش كينفع هاد لا كوموند ديال فورم، كتنفع الا بغينا بحال دابا مثلا نصوبوا شي خطاطه اولا نزوقوا ديك الورقه ديالنا. بحال دابا مثلا نقدروا هنا كنكليكيو على لا فورم اللي بغينا وكيتبدل لنا لا سوري، الفليش د لا سوري كنكليكيو وكنجرو بحال هكا باش نرسموا هذيك لا فورم اللي بغينا. اذا كيما ليماج يمكننا ندوروها من هنا، يمكننا نبدلوا لها لا طاي من هنا، كيف ما يمكننا نمشيو لهاد الدويره الصفراء باش نبدلوا هاد الزواقه اللي كاينه في الجنب الحجم ديالها. اذا ملي كنانسيريو واحد لا فورم يمكننا نانسيريو فيها واحد لو تكست. اذا ملي كنانسيريو واحد لا فورم يمكننا ندخلو فيها واحد لو تكست. كيفاش كنديرو؟ غير كنسيليكسيونيوها وكنديرو لو تكست ديالنا ديريكتومون. اذا لا ميزون فورم اللي كتدار على هاد التكست هذه هي لا ميزون فورم اللي كنا شفنا في الاول، نفس المراحل. ومين كنكليكيو على لا فورم كما لاحظتوا كيبان لنا لونغلي فورما دو لا فورم. اذا هنا كيعطينا الا بغينا نانسيريو دوطر فورم، مثلا كما كيعطينا نموديفيو لي بوين ديال هاد لا فورم، يا اما نموديفيو لا فورم بحال دابا في عوض هذيك نديرو هادي مثلا، ولا نموديفيو لي بوين ديالها حتى هاد الشكل ديال هاد لا فورم بحال دابا نبدلوه. هادي سيت اون زون دو تكست، لا ياش كتصلح لا زون دو تكست بحال دابا حيت الوورد ملي كنكليكي في واحد البلاصه كيعطيني بدل الكتابه في الاول السطر. نقدر مثلا نانسيري واحد لا زون دو تكست باش نجيب الكتابه ديالي فين ما بغيت انا. نجي لهنا ونكتب سالي. لا زون دو تكست حتى هي كتعطيني نفس الريبون، نفس المنيو اللي كتعطيني اي فورم. من بعد نمشيو للجروب ستيل دو فورم اللي كنلقاو هنا دي ستيل بري ديفيني، خصنا غير نكليكيو عليهم هو كيعطينا كيفاش غادي يوليو. كما كنقولوا ديما الا بغيتي تعرف السميه ديال واحد لو ستيل ما عليك غير الا تحط عليه لا سوري. هذا سميتو افي ديسكري اورانج 2، هذا سميتو افي انتونس نوار ان فونسي. هنا كيعطيك لي زوبسيون باش تبدل له لا كولور ديال لو رومبليساج. تقدر دير واحد ديغرادي ديال لي كولور، يعني ماشي كولور وحده ولكن واحد المستويات ديال لا كولور. تقدر تعمرها بأون تكستور بحال دابا مثلا بواحد التصويره، نديرو مثلا هادي. كيف ما يمكننا نديرو لو رومبليساج افيك اون ايماج، كيعطيك واش ايماج اون لين ولا ايكون ولا ابارتير دان فيشي. نديرو حنا ابارتير دان فيشي، يعني هذيك لا فورم هذيك تولي فيها ديك ليماج اللي حنا عطيناه. من بعد نمشيو لي كونتور اللي هما هاد الخطوط اللي دايرين بالشكل. كنلقاو هنا لا كولور ديال لي كونتور، كما كنلقاو ليبيسور ديال الكونتور، الكروكي كيفاش يترسم هذا الكونتور هذا، اولا يترسم بلي تيري، ولي فليش بحال دابا الا كانوا دي فليش واش يكونوا من جوج الجهات واش يكونوا غير من جهه واحده الى اخره، على حسب لي موديل اللي كيعطيناه. في اون زون دو تكست بحال هادي نقدروا نحيدوا هاد لي بوردور هادو، نمشيو للكونتور ونديرو سون كونتور، تبقى لنا لا زون دو تكست ديالنا ها هي كاينه ولكن ما غاديش تطبع، لي كونتور ديالها ما يتطبعوش. اذا هنا في ستيل وورد ارت كما شفنا في الفيديوهات الاخرين كيعطينا دي ستيل اللي هما بري ديفيني باش نابليكيوهم على لا ميزون فورم ديال الكتابه، او لا يمكننا نلعبوا على لا كولور، نلعبوا على لو كونتور ديال لو تكست مثلا، ونلعبوا حتى على لي زوطر افي اللي هما لومبر، لو ريفلي، ليكلا، حتى لو نيفو ديكلا خصكم تحطوا لا سوري باش يطلع لكم السميه ديال كل نيفو، لو بيزو، لا روتاسيون 3 دي ولا ترانسفورماسيون. الا بغيتو تعرفوا السميه ديال اي ترانسفورماسيون ما عليكم الا تحطوا لا سوري عليها وهو غادي يعطيها لكم. اذا ديما راكم كتشوفوا كاينين دي جروب دو بوطون اللي فيهم هاد السهيم وكاينين دي جروب دو بوطون اللي ما فيهمش.
ديما هاد السهيم هذا كيعطيك دوطر اوبسيون اللي بعض المرات كيكونوا افونسي، بعض المرات كيكونوا تقريبا كيتعاودوا في الجروب دو كوموند. نفس الشيء بالنسبه للستيل وورد ارت. هنا بحال دابا مثلا في لو تكست غنلقاو لوريونطاسيون دو تكست، كيفاش بغيتي هاد لو تكست هذا يبان. مثلا غنلقاو لالينيومون ديال لو تكست فين يجي، واش في الوسط، واش في الطرف، واش الفوق. وهنا الا بغينا نكريو ان ليان، باش نكريو ان ليان خصنا اون اوتر زون دو تكست. شنو كتعني لا كرياسيون دو ليان؟ غير في هاد الحاله هادي كتعني انه بحال دابا مثلا نديرو كريي ان ليان، نديرو اوكي، اختارينا هاد لا زون دو تكست. الا كليكيت في هاد لا زون دو تكست لي بوانتيت عليها الليان وجيت نكتب، هذاك لو تكست كيتكتب في لا زون دو تكست الاخرى. كما يمكننا نديرو هاد غومبر لو ليان باش نحيدو هذاك الليان ما بين هاد لا زون دو تكست وهادي، وغادي تولي هادي مستقله. تكست دو رومبلاسمون هما اللي كنا شرحنا باش الا كان شي واحد يعني ما يقدرش يشوف المحتوى ديال هاد لا فورم اولا هادي، شنو هو التكست دو رومبلاسمون اللي يقدر يسمع. والجروب دو بوطون اورغانيزي اللي كنا شفناه في الفيديو اللي قبل. بطبيعه الحال لو جروب دو بوطون طاي. بعض المرات ملي كتكون عندنا واحد لا فورم وكنبغيو نبدلو لها لا طاي كما كتشوفوا كديفورما هذيك لا فورم. اذا هنا الا بغيناها حنا ما ديفورماش، يعني نكبروها ولا نصغروها بلا ما ديفورما. شنو غادي نديرو؟ غادي نمشيو لهاد السهيم هذا، غادي نلقاو نفس تقريبا نفس لي زوبسيون اللي كاينين في الجروب دو كوموند، ولتحت غادي نلقاو كونسيرفي لي بروبورسيون. شنو كتعني كونسيرفي لي بروبورسيون؟ يعني الا جيت نكبرها هكا من الجنب تكبر اللي في الطول وفي العرض، ماشي تكبر غير في الطول بوحدو ولا في العرض بوحدو، يعني ما ديفورماش. الا بغيت نديفورميها خصني نجي لهاد النقاط هادو اللي كاينين هنا مثلا.